Salut à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais vous lire, Inch'Allah, la partie de la situation initiale de cette petite nouvelle de Guy de Maupassant intitulée Auchan. أنا غادي نقرا لكم la partie de la situation initiale ديال Auchan في الحقول. المعنى ديال Auchan هي في الحقول. Alors جاتني فكرة أنني نقرا لكم هاد la nouvelle sous ses parties fondamentales اللي هما la situation initiale, l'élément perturbateur, les péripéties, élément de solution et la situation finale. دونك ما غاديش نقرا لا نوفيل كامله بدقه واحده باش حتى ما نرهقكمش، وكذلك منها انكم تعرفوا لي بارتي ديال هاد لا سيتوياسيون، لان من بعد ما غتقراوهم مع لي بروف ديالكم غادي يقولوا لكم حددوا فين هي لا سيتوياسيون انيسيال، فين هما لي بيريبيسي، فين هو ليليمون بيرتورباتور هكا. دونك انا غنحددها لكم دابا فين هي لا سيتوياسيون انيسيال، هي هذه اللي غنقرا لكم في هاد لا فيديو. هادشي اللي غنقرا لكم في لا فيديو هو لا سيتوياسيون انيسيال كامله ديال هاد لا نوفيل هذه. دونك جو في كومونسي. كنتمنى تحطوا مكتوبه بين هذا قدامكم، يعني القصه قدامكم، وتتبعوا معايا وتقراو معايا او تفوا نتوما. Auchan. Les deux chaumières étaient côte à côte, au pied d'une colline, proche d'une petite ville de bain. Les deux paysans besognaient, durs sur la terre inféconde, pour élever tous leurs petits. Chaque ménage en avait 4. Devant les deux portes voisines, toute la marmaille grouillait du matin au soir. Les deux aînés avaient 6 ans et les deux cadets 15 mois environ. Les mariages et ensuite les naissances s'étaient produites à peu près simultanément dans l'une et l'autre maison. Les deux mères distinguaient à peine leurs produits dans le temps, et les deux pères confondaient tout à fait les 8 noms dansés dans leur tête, se mêlaient sans cesse. Et quand il fallait en appeler un, les hommes souvent en criaient 3 avant d'arriver au véritable. Alors هذه دونك نحاول نترجم لكم. لي دو شوميير ايتي كوت كوت، يعني ديك الدور بجوج شوميير، يعني مغطيين بالقش، دور ديال القش تقريبا. دار كانت حدا دار حدا واحد التله، يعني بحال بغا يبين هنا فواحد العروبيه، هادشي اللي بغا يقول. دونك بروش دين بوتيت فيل دو بان. دونك هاد الديور هادو اللي كانوا حدا واحد التله، يعني هاد القريه، هاد القريه الصغيره كانت قريبه لواحد الفيل، واحد المدينه. لي دو بيزون بزوني دور سور لا تير. ديك الفلاحين بجوج اللي كانوا ساكنين تما، يعني الرجال ديال مالين ديك الدار كانوا بجوج بهم فلاحه، وكانوا كيخدموا بشقاء، كيخدموا بزاف دور بزاف في البلاد ديالهم اللي كانت انفيكوند، يعني اللي ما كانتش كتعطيهم بزاف، باش بوغ élever tous leurs petits، باش يربيو وليداتهم كاملين. chaque ménage en avait 4، كل دار كان فيها 4 ديال الوليدات. و devant les deux portes voisines toute la marmée، وكانوا قدام ديك الدور يعني الحوايج ديال كل دار، يعني كانوا بقوه ما هما كانوا متقاربين مع بعضياتهم، كان كلشي مخلط. الوغ بالنسبه للاطفال ديال كل عائله بجوج بهم كانوا عندهم 4 الولاد. الاطفال الكبارين لي دو كادي، لي دو زيني اللي هما كبارين في عمرهم 6 سنين، الكبير في الوليدات ديال كل عائله في عمره 6 سنين، والصغير في عمره 15 شهر 15 موا. حقاش هما بجوج بهم تزوجوا في نفس النهار، وكانوا كيولدوا في نفس الوقت تقريبا. في كل دار كتولد، يعني المراه كتولد يعني العيالات بجوج كانوا كيولدوا في دقه واحده، تزوجوا في دقه واحده وكانوا كيولدوا في دقه واحده. دونك لي دو مير بجوج بهم كانوا باخترتين كيتسلفوا لهم الحوايج ديالهم قوه ما هما متقاربين، وشي كيتعامل مع شي. والاباء بجوج بهم كانوا كيتسلفوا لهم السميات ديال ولادهم، باخترا عاود ما يعيط لسميت ولدو كيعيط لسميت ولد جارو، وكانوا كيتخالطوا لهم دائما. وعاود ما عيط مثلا لولدو كيعيط لثلاثه الاخرين، عاد كيوصل السميه بقوه ما هما تبارك الله كثارين. لوغ كانوا هنا قد ما باسون كيبين الحاله الاجتماعيه ديال هاد الناس هادو، كيفاش كانوا عايشين جيران متقاربين، يعني شي مداخل مع شي بواحد الطريقه اللي هي واضحه وجوره، يعني وفي نفس المستوى الاجتماعي ديال بعضياتهم.
La première des deux demeures, en venant de la station d'eau de Rolleport, était occupée par les Tuvache, qui avaient 3 filles et un garçon. L'autre masure abritait les Valin, qui avaient une fille et 3 garçons. Tout cela vivait péniblement de soupe, de pommes de terre et de grand air. À 7 heures le matin, puis à midi, puis à 6 heures le soir, les ménages réunissaient leurs mioches pour donner la pâtée, comme des gardeurs d'oies assemblent leurs bêtes. Les enfants étaient assis, par rang d'âge, devant la table en bois, vernie par 50 ans d'usage. Le dernier moutard avait à peine la bouche au niveau de la planche. On posait devant eux l'assiette creuse pleine de pain molli dans l'eau où avaient cuit les pommes de terre, un demi-chou et 3 oignons. Et toute la lignée mangeait jusqu'à plus faim. La mère empâtait elle-même le petit, un peu de viande au pot-au-feu. Le dimanche était une fête pour tous, et le père ce jour-là s'attardait en repas en répétant « Je m'y ferai bien tous les jours ». Alors, les premières des deux demeures, la première, الدار الأولانية en venant de la station d'eau de Rolleport était donc الدار الأولى اللي كان ساكنينها لي تيفاش كانوا عندها 3 البنات وولد ولوتر مازور يعني الدار الأخرى كانوا ساكنين فيها لي فالا ابغيتي يعني دموغي لي فالا واللي كان فيها بنت وحده و3 ديال الولاد وكلهم توسلا كانوا كيعيشوا بلا سوب وبالبطاطا وهذه هي الدنيا كياكلوا مع 7 الصباح في الصباح لو ماطا بي اميدي مع الظهر ومن بعد مع 6 العشيه. هذه هي الوجبات الثلاثه اللي كياكلوها في النهار. وفي العشيه لو سوار لي ميناج ريوسي لور ميوش بور دوني في العشيه كيبقاو يجمعوا وليداتهم وباش يعطوهم ما ياكلوا بحال هذوك اللي كيجمعوا هنا عطات تشبيه يعني زعما بالكثره ديالهم بحال ديك اللي كيجمع كيربي الوز. الوغ كلهم كيجلسوا بواحد الطريقه مرتبه ديال العمر ديالهم يعني الاطفال ملي كيجلسوا بحال يعني مرتبين على حسب العمر ديالهم الكبير ثم اللي قل منه ثم اللي صغير. الصغير فيهم يلاه بسي باش كيقدر يوصل للطبله الفم ديالو مع الطبله. ديك الطبله قديمه بزاف يعني 50 عام هي عندهم ديك يعني الفيرني يعني بقوه ما كتبان قديمه بديك الفيرني صافي ما بقاش كيبان عليها 50 عام هما كياكلوا عليها. ونهار الحد كان عندهم احسن نهار لحقاش هو النهار اللي كياكلوا فيه اللحم. دونك هنا كيحاول يبين لنا الكاتب المستوى المعيشي ديال هاد العائله هادو العائلات بجوج اللي هما كانت فقيره ولكن كانوا عايشين يعني كانوا عايشين برضا وكيولدوا وكياكلوا وكيشربوا كل نهار كينوضوا يخدموا شغالهم كل واحد كيدير داكشي اللي خصو يدار يعني عندهم واحد الروتين هما عايشين عليه. الوغ الصباح يفطروا ويتغداو ويتعشاو وكانوا عايشين بكل يعني عايشين كما عايشين الناس بصفه عامه في ديك الحقبه اللي هو هنا كيبغي يقدم لنا الحياه الاجتماعيه ديال الناس بصفه عامه كيفاش كانت فقط يعني من خلال هذا الفوكابولير ديال لا تير ديال لي بوتي انفون يعني هذا الكلمات اللي مخدم هذا ديال مثلا الخضره النوع الخضره اللي كانوا كياكلوا بوم دو تير اونيون الطريقه اللي كانوا كياكلوا فيها الطبله كيفاش كان كيوصفها الناس يعني كياكلوا حتى يعني ديك لا سوب وديك الطرف الخبز كيف يزقوا في الماء اللي تسلقات فيه بطاطا يعني لدرجه انهم ما كيلقاوش يعني ما كياكلوا لدرجه كتبان لهم ديك الماء اللي تسلقات فيه بطاطا شي حاجه. الوغ هنا كيبين هذا النيفو ديال المعيشه ديال هاد الناس من خلال هاد لو جارغون هذا من خلال هاد الكلمات هادو. دونك هاد لا بارتي كتسمى لا سيتوياسيون انيسيال. هادشي اللي قريت لكم هو لا سيتوياسيون انيسيال ديال هاد لا نوفيل هادي. هنا ما كاين ما كاين لا عنصر مغير لا والو. هنا كيوصف لينا الشخصيات كيفاش عايشين كيفاش دايرين شحال فيهم شحال كاين الشخصيات شنو هي العلاقه اللي كاينه بيناتهم اللي اللي بيناتهم. المكان حدد لنا يعني اونكادغا لينا المكان والزمان فين كيسكنوا كيفاش كيسكنوا وديفيزا لو طون دي كيفاش كياكلوا فيه صافي هذا هو اللي كاين. كنتمنى يعجبكم لا فيديو كليكيو على جيم abonnez-vous et merci beaucoup pour votre attention et à bientôt.